even to bring in the Director General of Energy. It's great to see you again, Dite. His Excellency finished on this concept of what really is the troika that's been formed from the UAE consensus, which includes Egypt as the host of COP27, the UAE at 28, and then leaning into Azerbaijan in COP29. So there's consistency. His Excellency brought up this point of what is the role of international institutions like the World Bank, European Commission, and others. Is it to be a catalyst for the private sector? I think it's worth sharing with our audience that we met in the green room before, the three panelists that joined His Excellency today, on how to accelerate this transition and support it. So we need the natural gas right now, but how do you see the role of the European Commission to make sure that the private sector has the guarantees to move swiftly on the transition? تعمل بالتوازي لكي يكون هناك تسريع في التحول. شكرا جزيلا سيد جون على هذا السؤال. كما قال سيادة الوزير المنى أن كاب 27 تم استضافته من قبل جمهورية مصر العربية في شرم الشيخ، كان الاستضافة الرائعة لكي نضع الطاقة والتحول إلى الطاقة النظيفة كإحدى الخطوات التي تتخذها جمهورية مصر العربية من أجل مواجهة التغيرات المناخية ولتسريع التحول في مجال الطاقة. أعتقد بالشراكة القريبة مع جمهورية مصر العربية وبالتعامل والتعامل مع قطاع الطاقة في مصر أوضح أننا قادرين إذا عملنا معا لبناء الشراكات المناسبة لإحداث تغيير سريعا وأن يكون متسم بالكفاءة ويتوائم مع الظروف المناخية. نحن في الاتحاد الأوروبي نرى جمهورية مصر العربية كشريك استراتيجي ونعمل بالقرب منهم، وأيضا نحاول بقدر الإمكان أن نعزز ونقوي الشراكة مع جمهورية مصر العربية، لأن ذلك سوف يؤدي إلى الأمن في مجال الطاقة وسوف يعطينا أيضا الطاقة النظيفة. ولكي نصل إلى هذه الأهداف لابد أن يكون هناك استثمارات عديدة، استثمارات في البنية التحتية. هناك أيضا عدة مشاريع نحن نعمل بالشراكة مع مصر ومع اليونان في مجال الكهرباء، أيضا في الهيدروجين النظيف والاعتماد على الطاقة المستجدة الطاقة المتجددة. أعتقد أن تحول الطاقة يتعلق فيما يتعلق علاقة وثيقة بالأجندة الأمنية والأجندة المتعلقة بالتغيرات المناخية، وكل ذلك يتطلب الاستثمار. لذلك لابد أن نعمل جاهدين معا لجذب القطاع الخاص وجذب مزيد من الاستثمارات، وأعتقد أن هذا هو very quick follow-up, if I may here. I teach at New York University in Abu Dhabi, and 5 years ago the price tag for the energy transition was about $2.6 trillion a year. If we don't move swiftly and give the support to countries like Egypt and those in Africa, because we're here in Cairo today, the price tag goes up. It's now $4.3 trillion. So that urgency I talked about, can you send that signal to the private sector that time is now, because the cost just goes up exponentially? للاستثمار في مجال الطاقة. نعم بالتأكيد أن التحديات العالمية هي عظيمة وكبيرة، وبدأت في مرحلة متقدمة من الرحلة. هناك العديد من الأزمات التي يمر بها العالم، وهناك بعض الأزمات الاقتصادية الخاصة التي تمر بها جمهورية مصر العربية. أعتقد مرة أخرى فيما يتعلق بأزمة الطاقة وبغزو روسيا إلى أوكرانيا، أعتقد أن هذا يزيدنا تحفيزا ويزيدنا إرادة للتحول إلى الطاقة. نعم أعرف أن الأمر يعتبر تحدي كبير، أعرف أن هنا في مصر نحن لدينا ازدياد في جمهورية مصر العربية على الطاقة، فأعتقد أن هذا التحول لابد أن يتم سريعا وبأقل تكلفة. نحن نرى أن هناك فرصة عظيمة في مصر وقدرات عظيمة جدا في مصر، لهذا نحن نتمسك جيدا بهذه الشراكة مع جمهورية مصر العربية كاتحاد أوروبي ومع القطاع الخاص أيضا في مجال قطاع الغاز الطبيعي. نحن أدركنا أهمية هذه الشراكات في الغاز الطبيعي، والغاز الطبيعي
يعتبر جزء مهم جدا من نظام الطاقة في السنوات الماضية وأيضا في السنوات القادمة حتى عام 2050. فنحن نعمل جاهدين من أجل تقليل الانبعاثات وتقليل الميثان كما تحدثنا في كاب 27. نحن مرة أخرى نحتاج إلى مزيد من الاستثمارات والتعاون والتنسيق بين أصحاب المصلحة المعنية. أيضا في هذه الصناعة فإن التوقعات بالنسبة للطاقة هناك